حنا الخوت جينا عند خريبلي عنده شي بياسات ديال المونداران، احنا مريحين عنده غيتعامل معنا في الثمن مع احسن با هذه في العالم. هو الخريبلي تدوي مع الجمعه. مرحبا احنا ناخذ عنده شي بياسات ديال المونداران الخوت، نعطيو واحد 8 بياسات غيتعامل معنا فيه. الله لي خويا يوسف لي لايك كومنتات وحواطه يستاهل، ماشي سهله باش يدير الانسان بلوك قريعه كيوصل لكم واحد الصوره زوينه. الانسان ما يخسر والو على البوطونه تحت منك دير لايك. انسان عادي تو باش كتزيد تحفزو قدم لك ديما الجديد والمفيد. والله يسخر لكم وعادي بلا ما ندوي لكم عليه حتى هو راه غني على التعريف. تحياتي حنا نكملوا الهزان ديالنا ديال لي مونداران، ناخذوا شي بياسات زوينين. تحياتي واخر كلامنا الله يدير الخير. فوالا الخوت كيف ما كتشوفوا بالنسبه للسلعه اللي عند خريبكي كاينين لي زان سيبارابل، كاينين لي مونداران اللي خدينا من عنده وطار لينا واحد من يدينا وكاين بيروش، كاين بياسات ديال الفول بادي، كاين بياسات عشان ديال الرينبو. هنا الخريبكي هنا شحال؟ كله ثمن. هنا منين شاري تقريبا هنا؟ هذوك 120 درهم قريب. 120. وهنا الفول بادي شحال داير؟ الفول بادي شحال؟ 70 درهم. 70 درهم كيف ما سمعتوا اخوان، كاين 70 درهم، كاين 120 درهم، كاين حتى 150 درهم. تبارك الله راه الفيروش موجود اللهم بارك عنده. هنايا عندنا ويلي علاش كيطيح علينا السوق؟ شكون اللي غيطيح السوق؟ راه نتوما اللي خاصكم تطلعوا السوق ولا خاصكم تطلعوا؟ عليا انا قال لك انا كنطيح السوق. هو كل حر في سلعته، كل كيجيب السلعه ديالو. انا راه الفيديو الاخر اللي درته قال لي علاش تصور مع مول الهوشه تقول الكنار كذا بكذا، واش هو شاري السلعه بواحد الثمن اللي ناقص وبغى يربح لها واحد شويه ماشي من حقه، حتى هو راه من حقه، وكل عارف سلعته كي دايره. بالنسبه لنا الاخوان كاين لي زان سيبارابل كيف ما كتشوفوا. انا راه بياسات فيشر لي زان انا شحال الثمن؟ 170 بياسه. 170 درهم البياسه لي زان فيشر الاخوان. وهنايا لي مونداران، لي مونداران هنايا 25 درهم حتى 30 درهم على حسب الا الوين بغيتي. والموانو كيبقى هنايا حتى هو موانو 40 درهم. المهم اللي بغى اي حاجه راه كلشي عند خريبكي هنا موجود. وعادي اليوم با عادي راه معاون الخريبكي وريح معاه. تحياتي يا با عادي. خلينا النميره ديالك الخريبكي 32 77 44 99. هاي هنا خريبكي هاي حتى قريعه. تحيه والله يدير الخير. اللهم يسر. خوت حنا جينا عند بيلي الطويبله ديالو غنديرو مع واحد الموضوع على الغش اللي كيوقع في سوق قريعه. كاين معنا تبع عادي وكاين دراري بزاف واقفين معنا حنا الطويبله ديال بيلي. ان شاء الله غنديرو واحد الموضوع ديال الغش كيف ما قلت لكم، وغنشوفوا الطويرات اللي عند خويا بيلي. طويرات تبارك الله في مستوى، عنده شي حاجه فاس بلون، عنده شي حاجه باناشي. انا غنوريكم الطويرات ديالو دابا وتشوفوا موضوع يدوينا فيه ان شاء الله. خليكم معنا واجيو نشوفوا الطويرات. فوالا الخوت هذه الطويبله ديال خويا بيلي كيف ما كتشوفوا. ها هما الطويرات اللي جايب اليوم اللهم بارك. كاينه جويجه ديال الانجليزي اللهم بارك. التكير هو هذا كيف ما كتشوفوا هو الخضر، والنتيوه راه هي هذه هي اوبالاين حتى هي. ها هما اللهم بارك بياسه تبارك الله في المستوى شي حاجه زوينه. كاين هاد البياسه عاوتاني هذه ها هي، هادو شويه نواقصين، ولكن هاد البياسه كوبل هذه اللهم بارك. هنايا عندنا بياسات فاس بلون في الكالوبسات اللهم بارك. كاينين تشاوي وتكوره هذه ربما وقيلا غتشبع عادي ما تاخذش ما ياخذش هذه. لا لا هذه نتيوه اللي بغاها مرحبا. هذه النتيوه حتى هي راه هي عند خويا بيلي، وكاين ديال الصديق ديالنا اللي بغاها تلقى عند راه هي عند بيلي. اللي بغى شي حاجه البيض يلاه حيدت لها اول مره، راه عندها دابا تقريبا شي 9 شهور ناضيه. كيف ما سمعتوا يا اخوان راه يلاه حيده على البيض. راه نتيوه تبارك الله راه واجده. كاين غير الفاس بلون هنايا. ها هو واحد التكير هذا اللهم بارك شي حاجه زوينه تبارك الله. بيلي ديما معروف مليح اللهم بارك. وهنايا عندنا عاوتاني 3 بياسات. كاينه بياسه باناشي ها هي فايت باناشي، كاينه البياسه هذه حتى هي، وكاين هنايا عاوتاني فاس بلون عندنا. ها هو واحد الطوير هذا تكير قال لك هذا تذكر اللهم بارك. هذا ربما غياخذ واحد العميم هو معنا دابا اذا خداه الله يسخر لك فيها عمي الله يكمل بالخير. المهم هذه هي الطويبله ديال بوبيلي. اللي بغى شي حاجه مرحبا به. انا غادي نخلي لكم النميره ديالو تواصلوا معاه فيها، وغادي تشوفوا معنا الموضوع ان شاء الله اللي غندويو فيه دابا مع الاصدقاء ديالنا ومع احبابنا في السوق القريعه. غتبان معانا ولا انت تتسيطوا لي في المرجع بيلي دابا 80 درهم ناخذو. مشروع شارسي ما عندك لا بلان لا والو. لا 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 والو. علاش اخويا لا بغا يمشي للواد بغا يمشي للواد. زيد اخويا اسئله من عيسى بغا يمشي للواد باش كلشي يبان. باش لا مشينا نمشيو للواد. كيسجل حرام كيسجل الله يسجل. شوف عندي ميكرو قريعه اليوم اللي كنسول حول الغش اللي كيوقع في سوق القريعه. كاينين معاهم اخويا عادي. لا شوف
باش كانوا صريحين هذا النسبه قليله اللي كتغش. انا نقول لك واحد 10% لا كاين صالح وكاين طالح. اغلبيه راه برانيين ماشي ولاد السوق. باش نكونوا واضحين ما ولاد السوق راه ديما فيكس. اللي عنده البلاصه معلم خليني نكمل حيت خديت مع عندك اخويا بيلي. دابا انت بياس هاد السيمانه الجايه غنجيك نلقاك بلاصه. لقيتي انت ولقيت مرحبا والله حتى كنديروا عكس براني باساجي كيجيو فرقعنا جاوي ما تسمى مقنين كيجيبوا الجاوي مسبوغين وكيبيعهم عباد الله على اساس الكره. كاينين موجود هذا معروف. وراه معنا الاخ يوسف هو عنده قناه يعطونا الفريال الاول ترى على المباشر اخويا خذ الفريال ثلاثه على المباشر. انا اخويا انتم قول يا اخويا بيلي. نعم اخويا. السؤال اللي بغيت نسولك اليوم مرحبا بالنسبه للاخوان اللي كيجيو بغيو يتقداو الفيشر والكالو بزاف. بالنسبه للفيشر باش يعرف البغل من اللي ما صيدوا لي صاحبي بغلتي والسيد ولا يسمع لي ما عرفتيش يا خويا يوسف. بغيت نسولك انت تبارك الله عندك قناه مرحبا وعندك لي فان بزاف. انت اخويا يوسف هذا المشكل اللي طاحت السؤال على الخوت على بعض الاخوان اللي كيجيو يغشوا هذه القضيه. انت اخويا يوسف ناحيه ديال الطيور كيبيعوا طيورات ضروري شي اخوان تشكاو لك من هذه القضيه. كاينين موجودين وتباعوا لهم طويرات سواء خارج كازا ولا داخل كازا. كاين اللي كيدوي معاه في الفيديو كيوري واحد الفيديو يقول لي هذا هو الطوير اللي بغيتي يقول لي هو هذا. كيما كيدوي معاه وكيخلصوا كيصيفط ليه ربما كيصيفط ليه السياج ولا كيصيفط ليه شي حاجه ما كيبغي يصيفط ليه الطير كيصيفط ليه طير اخر ماشي داك الطير اللي كاين. وخصوصا شقعه اللعيبه في المقنين كيكون طير داوي كيقول لي هذا هو الطير اللي بغيتي يقول لي هو هذا يقول لي صافي كون انا راه غادي نصيفطوا لك. كيكون هما كيعرفوا ما حتى شي حاجه كيصيفط ليه طير يلاه ضرب شهرين يلاه ضرب 3 شهور كيدي للدار كيحطو كيتصدم فيه كيبان ليه طير واحد اخر. باش يجيك كانار باش يجيك الكالوبساج لا كان طوير مريض ولا كان طاير فيه شي حاجه كاين اللي فيه عاوتاني لازم طير ما تعرفوش كيبان لك طير بخير وعلى خير هو فيه لازم. ملي كدير للدار كتحط واحد ودنيه كيبان لك كيف بحال كيخرخر واحد الصوت كيبان لك في الشكل. الناس كيتصيدوا نتمناو من الله هاد الناس كيبيعوا الطويرات ومرات يحاولوا يداويهم يحاولوا يعرف عنه غير على واحد السيد خاسر رزقه شاري طير 600 درهم 500 درهم وتجي تبيع عليه طير مريض راه صعيب الحال شويه. والله يدير الخير ديما كندعيو بالله يدير الخير والله يهدي بنادم الله يهدي ما خلق يعرف انه غير على واحد شو وراه دوش فلوس ما عندهاش شي واحد اللي لاباس عليه ولا شي واحد اللي عنده فلوس بزاف شو وراه في حالك في حاله شو بغى ياخذ طوير يتولع به الله يهدي ما خلق والله يدير اللي فات. اخويا يوسف مرحبا اخويا انتوما الخوت مجموعه في القريعه كلشي واقف الناس كيصوروا انه واقفين معنا زوين هذاك ان شاء الله. بغيت كاع اللي شاف هذا الفيديو كتب لي كومونتير ان شاء الله. راه بغينا ندويو على الزوان وعلى غلاء الزوان هادشي اللي واقع. الصراحه راه بزاف الموانئ ولاو كيتشكاو الناس ولاو كيسمحوا في الطيورات خرجوا الطيور ديالهم على قبل الزوان وزادت ماشي الزوان متويش على توبل 270 5000 ريال 270 دابا. بين هذا الغلاء نعرفوا الحق 270 اصحاب البيروش دبرشوا عليها كاين طحن كتسمع طحن الله يدير اللي فيها الخير. الشباب حتى ما صابات ولكن كندا الزوان كندا راه كيجي من كندا باش نوضحوا الامور الناس بحال كيفاش تطلع نعرفوا علاش. راه عجبوني واحد الجمعيات ديال تطوان وجمعيه كلاوضه داروا واحد المبادره واحد البلاغ البارح في واحد الصفحه في الفيسبوك عجبوني. طالبوا جميع الجمعيات ينوضوا يهضروا على هذا غلاء الزوان. الناس قاطعوا الزيت حنا نقاطعوا الزوان شوفوا هاد الناس واش غيديروا حل ولا لا. الله يسخر لكم الله يحفظك يا الله يحفظك تحيه وداديه والله يدير الخير. ايوا الخوت هنا غادي تكون النهايه ديال الفلوق ديالنا قريعه راه تبارك الله راه خوات شكروا اللهم بارك تفاصيلهم وصواونين. خويا انس راه كنجيب له البلاطه كنجيب شي حاجه في المستوى تبارك الله. المهم كيف العاده اللي بغى شي حاجه راه كنخلي لكم النميره ديال مول القناه ولا مول الطوير اللي باغي يبيعو يتواصل معاه في النميره ديالو ويقول لي جيني من طرف خويا يوسف. تحياتي لكم كاملين تحيه كاع الناس كيحبونا وكاع الناس كيخلونا لي لايك ولي كومونتير ديالهم تهلاو ليا في راسكم. نتلاقاو ان شاء الله في فلوق جديد وفي فيديو جديد. تحياتي لكم كاملين والله يدير الخير.